غنديرها لو مورد، غنديرها غادي. ما فهمتش انا دخلت لقيت ما كاين حتى شي مشكل، ما عرفتش شنو هو المشكل اللي عندكم في لي كومونتير. دابا راه هاد اللايف ما عرفت مالو من نهار بدا وبداو فيها المشاكل. جيسبر ان الناس اللي كانوا معايا ما عرفتش يكومونتيو باسكو ما بان ليا كلشي مزيان. دخلت لي بارامتر لقيت كلشي، وهي نتايا دخلت شافت كلشي مزيان. ما فهمت والو والله ما فهمت. الوغ شوفوا واش خدام لكم هذا، واش خدام. وي في الغالب انا ما عنديش مشكل ان دايره كلشي بانه اي واحد يقدر يكومونتي. في الغالب راه عندهم هما يقدر، واش البروبليم دو كونيكسيون اللي كتخليهم ما تيكومونطيوش ولا ما عرفتش، ولا سينو دايرين هما شي بارامتر في الفيسبوك ديالهم. ما عرفتش انا، ما نكذبش عليكم ما عرفتش كيفاش، لانه مشيت للبارامتر كلشي حليته، ما خليت حتى شي حاجه فيها مشكل في لي كومونتير ولا عجب. نمشيو دابا نشوفوا شنو قلنا. لا كيسيون 3 درناها. شو دابا نشوفوا ليكزارسيس 4. relève dans le texte. قال لك غتجبد ليا من التكست relève dans le texte deux mots appartenant au champ lexical des animaux. يعني جوج الكلمات ما تفوتوهمش عندهم علاقه بالزانيمو، من الحيوانات. داكوغ. حنا اول حاجه غادي نكتبوا انيمو هي الاولانيه باش الاستاذ ملي يكون يصحح يعرف اش كيصحح. وانا غنعطيكم جميع الكلمات، ولكن نتوما في الامتحان كتكتبوا غير جوج. الوغ الكلمات اللي كاينه فين درتهم؟ كاينه سيربون يعني الثعبان وحده، كاين كذلك سيربون، كاينه لا بيت الوحش. واخا تقول حنا الوحش ولكن كتقصدوا بها اي حيوان. لا بيت. كاينه كذلك بروا الفريسه باردون الفريسه بروا. وكاين ريبتيل. ريبتيل هما الزواحف، وهنايا زاحف ريبتيل. هادو هما اللي كاينين. نتوما يا اما غتكتبوا لهم سيربون لا بيت ولا بروا ريبتيل، ولا اللي كتبتو سيربون ريبتيل اللي كتبتوها صافي. نمشيو دابا ليكزارسيس 5. فوالا ما كاينش لا تحت ما مبلوكيكم، كلشي كاين. واحد البنت اللي صيفطات ليا في الميساج قالت لي راني استاذه مبلوكيه، قلت لها راه ما مبلوكينا تحت. وعليكم السلام اميره الاحلام. فوالا نشوفوا دابا لا كيسيون 5. لا كيسيون 5 شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا complète l'énoncé suivant en choisissant parmi les hypothèses ci-dessous celle qui convient. قال لك هاد الجمله هادي الا شفتوها نتوما الا ديجا شفتوها في الورقه ما كاملاش، عندنا تنقيط يعني خصنا نكملوها، ولكن عندنا 3 الجمل كاينه ا بي سي وغنكملوا بليبوتيز. انتبهوا هنايا هاد ليبوتيز اللي غتكون عندنا. شنو قلت لكم داك النهار؟ قلت لكم دائما باش تكمل الجمله او باش تسطر على الجمله الصحيحه في ليبوتيز لو طون ديال لو فيرب فاش خاصو يكون مصرف، يا اما في لو سوبجونكتيف يا اما في لو كونديسيونيل. داكوغ. حنا اش غنديرو؟ غنركزوا على لو طون ديال كل جمله، ديال لو فيرب ديال كل جمله هو اللي غايقول لنا اين هي الجمله اللي غنستيو. نشوفوا لا بروميير فراز. عندنا il est possible qu'il ait l'habitude de jouer avec les serpents. هنا الجمله لو فيرب ديالها هو لو فيرب افوار اللي هو يا اي. هذا هو لو فيرب ديالها اي، هو لو فيرب افوار في لا بروميير فراز. داكوغ. عندنا 3 فراز. لا بروميير فراز لو فيرب ديالها هو اي. دائما في الامتحان الا قال لكم بحال هكا ستيو جمله من هادو اللي فيها ليبوتيز كتشوفوا لو فيرب ديال كل جمله. لا بروميير فراز فيها اي، لا دوزيام فراز فيها a été. D'accord, a été mordu. La troisième phrase, le verbe اللي فيها هو est le présent. Alors, on a غنشوفوا le temps ديال كل واحد. هذا c'est le subjonctif présent. هذا c'est le passé composé.
هذا سي لو بريزون دو لانديكاتيف. الوغ اش بان لكم؟ بان لكم بان الجمله اللي فيها ليبوتيز هي لا بروميير فراز. علاش؟ اش كنت قلت لكم انايا؟ باش كنعبروا على ليبوتيز يا اما كنستعملوا لو سوبجونكتيف يا بريزون يا باسي اللي كان المهم سوبجونكتيف، ولا لو كونديسيونيل يا باسي بريزون. ما كنستعملوش في ليبوتيز الفرضيه باش ملي كنهضروا على الفرضيه لان حنا ما متاكدينش منها، ما كنستعملوش فيها لو باسي كومبوزي، ما كنستعملوش فيها لو بريزون. اذا هادو حيدناهم، بقات لينا هاد الجمله، وهاد الجمله اصلا ما فيهاش غير هذا، فيها حتى واحد ليكسبرسيون اللي كتبين على انها غير فرضيه اللي هي il est possible que il est possible qu'il ait etc. الوغ هاد الجمله هادي فيها جوج ديال الحوايج اللي كيبينوا بان هي الفرضيه. اول حاجه فيها il est possible que، هادي كتبين بانها فرضيه لانه اشنا هي لي بوسيبل يعني ممكن. اشنا هي ممكن يعني انا كنعطيو فرضيه ممكن يعني ممكن توقع او ممكن ما توقعش. وعاوتاني الحاجه اللي كتبينها اكثر هو الاستعمال ديال السوبجونكتيف. صافي. اذا الجمله الصحيحه هي الاولانيه اللي هي il est possible qu'il ait. ماشي غنمشيو مع معنات الجمله، ما غنمشيوش مع المعنى، لا. فهاد الدرس هذا في ليبوتيز ما كنمشيوش مع الجمله، مع المعنات الجمله. الا حطوا لكم 4 الجمل قال لك فين فيهم اللي فيها ليبوتيز، شوف غير لو طون اللي كاين في الجمله. الا كان لو طون اللي في الجمله كونديسيونيل ولا سوبجونكتيف راه هي ليبوتيز. اما الا كان في الجمله لامبارفي، لو بريزون، لو باسي كومبوزي، لو فيتور، لو باسي سامبل، راه ماشي ليبوتيز. نعاودها، ليبوتيز فيها جوج ديال لي طون اللي كنستعملو فيهم، يا اما لو سوبجونكتيف يا اما لو كونديسيونيل. صافي. فوالا. وي حسنيه، وي واش انت واقع اللي قلتي لي في الميسنجر بلوكيا. فوالا كان شي مشكل داكشي باش هو. سمحوا لي على هاد التخربيق اليوم، هاد الجهوي. واش غيكون بحال جو كخوا با واش تشارجا، حيت بقيت كنحيد. نتمنى انه يكون ديجا تشارجا، سينو راه نعوضوه في امتحان اخر. نمشيو دابا نشوفوا سميتو لا كيسيون 6. عندنا في ان طابلو قال لك في بارلي لو ماتر ناجور. قال لك غادي تهضر لو ماتر ناجور، يعني هنا الماتر ناجور خاصو يهضر، غادي يقول واحد الجمله منطوقه en exprimant une concession à partir de la situation de communication proposée. يعني وغادي يعبر على واحد لا كونسيسيون اللي كنا شفناها. لا كونسيسيون اللي كنا شفنا شنو هي؟ يعني يقبل الفكره ثم كيرفضها. نشوفوا شنو بعد الوضعيه. الوضعيه قال لك un maître nageur s'adresse à une femme qui ne surveille pas son petit. قال لك الميتر ناجور كيهضر مع واحد المراه اللي ما كتراقبش الابن ديالها سو بريتكست كي سي تري بيان ناجي، بحجه انه كيعرف مزيان يعوم. دابا هاد السيده هادي ولدها كيعوم، الميتر ناجور جا عندها قال لها لا قابلي ولدك، هي قالت ليه ولدي تيعوم مزيان. داكوغ. الوغ هنا قالت ليه ولدي انا كيعوم مزيان، يعني ما محتاجش انني نقابلو. اش غيقول لها الميتر ناجور؟ غادي يقبل الفكره ديالها اللي هي بان ولدها كيعرف يعوم مزيان، ولكن غادي يعاود يرفضها بالفكره ديالته هو. واش غادي يقول لها؟ باش نقبلوا الفكره غنستعملوا دوك التعابير اللي كنا شفنا، يا وي ولا سي فري ولا فوز افي ريزون ولا اللي كان. مثلا انا غادي نقول لها هذا اللي بيهضر في الجمله هو لو ميتر ناجور، غادي يقول لها وي فوز افي، غيستعمل معاها فو، ماشي حيت الجمع. فو راه ما كنستعملوهاش غير الجمع، لا حتى شي واحد ما كنعرفوش، شي واحد قدامنا اول مره غنهضروا معاه ما كنعرفوش غنستعمل معاه فو ديال الاحترام، وغادي يقول لها وي فوز افي ريزون، هي لا عندك الصح، فوز افي ريزون فوتر فيس. غادي الجمله الفكره تاعها غادي يعاودها هويا فوتر فيس سي بيان ناجي، سي بيان، سي تري بيان كيف ما قالت هيايا، سي تري بيان nager. Oui, vous avez raison. C'est très votre fils sait très bien nager. D'accord. ولكن غادي يرفض الفكره هذه، فكره المراه هذه، حيت هي قالت لي بان ولدي كيعوم مزيان. هو قال لها وي عندك الصح، ولدك تيعرف مزيان يعوم، ولكن هو غيرفضها، غيقول لها مي ولا بورتون اللي قلتو مي
vous devez le surveiller. قال لي ولكن خصك تراقبيه. يعني ماشي صافي كيعرف يعوم صافي قالها ولكن خصك تراقبيه يعني من الاول هو ما كانش متفق معاها. الوغ باش هاد الميتر ناجور يقبل الفكره تاع ديك المراه قال وي فوز افي ريزون، وباش رفضها دار مي. صافي جيسبر انكم تكونوا فهمتوا المحتوى. هو ما سهل شويه صعيب. غدا لا غدا ما غاديش ندير لايف، عندي شي ناس جاو عندنا على غفله. شي ناس من العائله عندنا جاو باش يعزوا في الوالد تاعي الله يرحمه. ايوا غدا خصني نمشي نشوفهم ندير معاهم صلاه الرحيم، لانه ما كنتلاقاوش معاهم بزاف لانه بعد في مدينه اخرى. داكشي باش خصني غدا نمشي نشوفهم قبل ما يمشيو، حيت الحد يقدروا يمشيو وغنرجع الحد ان شاء الله. غندير لايف ديال امتحان اخر جديد. صافي داكوغ. نمشيو دابا نشوفوا ليكريتور الانشاء. هي الماده اللي كنحماق عليها وبغيتكم نتوما تحماقوا عليها واحد النهار ان شاء الله. غير حطوا الثقه في نفوسكم. نمشيو لا برودكسيون اكريت. انا غادي نكتب غير اكريتور. شنو قالوا لنا في l'écriture؟ قال لك سيدي il t'est certainement arrivé de vivre une situation où tu t'es ressenti réellement en danger. قال لك كنتي واحد المره عشتي واحد اللحظه اللي كنتي معرض فيها للخطر. انتم لاحظتوا واحد القضيه دائما النص الانشاء تيكون عنده علاقه بموضوع النص. كنتي لك واحد اللحظه تعرضت لواحد الموقف خطير جدا انت وقعتي فيه. راكونت اون كيلكو لي قال لك تعاود لنا في بضعه اسطر سو سوفونير. تعاود لنا الذكرى هذه اون رابيلون لي سيركونستانس، يعني عطيني الظرفيه، يعني فين وقع هذا الشيء، المكان اللي وقع فيه هذا الشيء. انت شوفوا ملي تيقولوا لي سيركونستانس يعني المكان والزمان. داكور. اي لي سونتيمون كو تو ريسونتي، والاحساس ديالك اللي عبرتي عليه. ملي تنقولوا سيركونستانس يعني المكان والزمان وكيفاش وقع هذا الشيء والاحساس ديالك. داكور. الوغ نبداو على بركه الله. انا كل مره كنحاول نبدل. الوغ مثلا نقدر نهضر على فصل الصيف الماضي، غنقول ليتي ديرنيي في فصل الصيف. ليتي ديرنيي يعني فصل الصيف الماضي. j'ai voyagé avec ma petite. حاولوا تكتبوا معايا سريعا هذه باش ما نمسح السبوره دغيا. avec ma petite famille à طونجي. الله يخليكم بالنسبه للمدن كنكتبوهم بماجيسكول لا بروميير لتر. à طونجي la ville que j'aime énormément. انا صراحه كنهضر عليها حيت فعلا كتعجبني. la ville que j'aime énormément. بوان. شنو قصدنا بها؟ في الصيف الماضي سافرت مع عائلتي الصغيرة إلى مدينة طنجة، المدينة التي أحبها كثيرا. داكوغ. فوالا. وغادي نكتب une nuit يعني في واحد الليلة. une nuit après avoir pris la permission de mes parents, après avoir pris la permission de mes parents de sortir tout seul, me balader un peu
me balader un peu sur la corniche. Alors, قال لك une nuit في واحد الليله في ديك المدينه طنجه après avoir pris يعني من بعد ما خديت la permission الاذن de mes parents من والدي de sortir tout seul لكي اخرج وحيدا me balader لكي اتجول un peu قليلا sur la corniche يعني على la corniche la côte يعني جهه البحر. d'accord. باقين مع لي كومونتير. الوغ شوفوا ركزوا معايا دابا مع الانشاء، خليو دابا لي كومونتير تاع من بعد. داكور. الوغ تو سول سور me balader sur un peu sur la corniche. داكور. اشنو غنديرو؟ me balader un peu sur la corniche avec mes écouteurs, avec mes écouteurs, avec mes écouteurs à fond dans mes oreilles يعني قال لك منين خرجت لا كورنيش وانا داير لي زيكوتور في ودنيا يعني لي زيكوتور افون يعني الصوت مسموع بالجهد في الودنين ديالي اش غادي يوقع؟ جابيرسو ولاحظوا او انظروا او كنشوف قدامي وشاهدوا جابيرسو de loin j'aperçu au loin يعني j'aperçu au loin une voiture يعني شفت عن بعد une voiture فين وصلت؟ j'aperçu une voiture qui roulait à grande vitesse vers moi. يعني انا ملي كنت دايره زيكوتر في ودنيا ومجهد الصوت شاهدت واحد يعني عن بعد واحد السياره اللي جايه التي زعما كتسوق بواحد السرعه فائقه في الاتجاه ديالي، هي ماشي بتضربني، هي هنا نعرفوا علاش كي كوندويزي فيغ موا. اش وقع؟ انا ملي شفتها اش غندير؟ سون ريفليشير بلا ما نفكر، سون ريفليشير هانتي كتبقى ردة الفعل ديالنا سون ريفليشير je sautais comme l'éclair يعني بدون ما افكر نقزت، يعني نقزت واستعملت لو باسي سامبل علاش انا واحد الحركه سريعه وفجائيه، نقزت بحال البرق يعني دغيا في لمحه البصر نقصت لديك البلاصه اللي جايه لي فيها الطوموبيله لحقاش كانت غتضربني انايا. هنا كنبين بان تعرضت للخطر. جو سوتي كوم ليكلير اي لا فواتور tourbillonnait الو انا منين نقزت نقصت باش ما تضربنيش الطوموبيله، لا فواتور اش وقع عليها؟ تقلبات وبقات كدور، واستعملت لامبارفي علاش؟ لانها حركه متكرره، ما غنستعملش لو باسي سامبل. داكوغ. شوف واش كاين شي مشكل. داكوغ واخا ميرسي هند، عفاكم شوفوا صبروا معنا. داكوغ دابا اللي مهم نقلو بعدا الانشاء. tourbillonner la voiture tourbillonnait tourbillonnait autour d'elle-même
autour d'elle même. يعني السياره بقات كدور على راسها بزاف ديال المرات. داكوغ بزاف ديال المرات. sous le regard sous le regard impuissant des gens. Sous le regard impuissant des gens. يعني بقات كدور على راسها بزاف ديال المرات تحت نظرة ديال الناس اللي هي كانت نظرة اللي ما عندهم ما يديروا ليها، نظرة اللي هي فوق الجهد ديالهم. امبويسون يعني ماشي ما عندوش كيفاش يديروا حتى يقدروا انهم يوقفوا ديك السياره. داكوغ. وغادي نقولوا دابا شكون هي اشنو واقع، شكون هذا الشيء. سيتي كي غنقول سيتي اون جون فام. سيتي une jeune femme, qui a perdu le contrôle. يعني هي كانت واحد السيده باقا صغيره شابه اللي فقدات السيطره على الطوموبيله ديالها. كي ا بيردو لو كونترول. غنكتب لكم هنايا دو سا فواتور. هادي راه ار. الوغ كي ا بيردو لو كونترول دو سا فواتور يعني فقدت السيطره على سيارتها. دو سا فواتور. داكوغ. الوغ هذا بالنسبه ليا. دابا عاودت كيفاش وقع. دابا عاد غادي ندوز للاحساس ديالي على حساب السؤال. جيتي بولفيرسي. انا دائما قلت لكم دائما كنهضر باسم الولد. بولفيرسي. جيتي بولفيرسي يعني كنت مصدوما. جيتي بولفيرسي. mes yeux étaient. انا كنستعمل لامبارفي باش كنوصف الاحساس ديالي. mes yeux étaient exorbités. هادي راه اكس. exorbité يعني عيني خرجوا من بلاصتهم. هادشي كلشي لانه فيه عنصر ديال احساس ديال الصدمه واحساس ديال المفاجاه. mes yeux étaient exorbités. j'avais le corps paralysé. j'avais هذا كله احساس. j'avais le corps paralysé de terreur. يعني الجسم ديالي كامل كان مشلول بين الرعب. ماشي مشلول كما كتعرفوا يعني بحال هذيك اللحظه بانه صافي بحال نكون حنايا فشلت عليا صحتي كامله ما بقيتش قدرت كلشي ثقال عليا بالخلعه. داكوغ. alors j'avais le corps paralysé de terreur car علاش هادشي كلشي car لأنني أو car لأنني je n'ai pas compris ce qui m'est arrivé. يعني ما كنتش عارف اش واقع. علاش انايا الجسم ديالي كله كان باراليزي كان مشلول لانه فريمون هادشي اللي وقع ما عرفت ما فهمت والو. داكوغ. بوين. l'ambulance d'accord. l'ambulance est arrivée يعني جات سيارة الإسعاف est arrivée et a transporté la jeune femme
à l'hôpital. يعني ماذا؟ لومبولانس سيارة الإسعاف أتت وذهبت أو حملت هاد السيدة هذه إلى المستشفى. داكوغ، داوها هي للسبيطار وغادروا على راسي أنايا. ألوغ à l'hôpital. Quant à moi، أما بالنسبة لي، quant à moi هاد كون اللي كاينه بالتي في الاخر راه ماشي ديك نتاع لو طون كون دي لا. كونت ا موا هي بالنسبه لي. كونت ا موا je suis retournée à la maison، يعني رجعت للدار، يعني ما بقيتش كملت الخرجه ديالي. je suis retournée à la maison. Je suis retournée à la maison. علاش؟ parce que je n'ai pas encore trouvé du goût je n'ai pas trouvé du goût et du plaisir. Je n'ai pas trouvé du goût et du plaisir dans cette promenade. قال لك هي دابا السبيطار، اما انا رجعت للدار لانني ما بقيتش لقيت الطعم او الرغبه او الفرحه باش انني نكمل هاد الخرجه هذه. الا كتوقع لينا مثلا الا كنتي غادي في الزنقه وجلسك شي شفار او تشفرتي او شي حاجه، كتكون متحمس صافي. اون فوا كيوقع لك هذا المشكل ما كتبقاش باقي تحمل، باقي تدور صافي، كتقول لي بغيت نرجع غير بحال لداري. نفس الشيء وقع ليه. الوغ سيت بروموناد علاش؟ الوغ قال لك عطاني بيزيد عطمتو بيسكو ma vie était réellement en danger. قال لك ما بقيتش لقيت الطعم لهاد الخرجه هذه، صافي ما بقيتش لقيت فيها الطعم او رغبه باش انني نبقى خارج، لانه حياتي كانت حقيقه في واحد الخطر، يعني كانت مهدده بواحد الخطر. داكوغ. الوغ هذه هي لا برودكسيون ديالنا ديال هذا النهار، وسمحوا لي على هذا المشكل اللي وقع في اللايف اليوم. وي المشكل كاين. جيسبر انكم 17 18 لين. وي راه ما حد كعبد الله ما انا كتكتب 17 18 لين، ملي كتمشي للامتحان راه غتنقصها 12، يعني شحال حاجه غتنسى عليك وغتلقى راسك كاتب او موان بعدا شي حاجه مزيانه صافي. الوغ جيسبر انكم تكونوا تستافدوا شويه. ديزولي على هذا النهار هذا، وتنتمنى من الله ان دوك لي فيديو اللي فاش نقطع قبل اللايف يبقاو مشارجين، حيت فريمون ما بقاش عندي الدماغ باش انني نبدا نخليهم. المهم انا ملي جيت كنعاود اللايف ما بقيت عرفتوا واش تسجلوا ولا ما تسجلوش. الا ما تسجلوش نعوضوها في جهه اخرى. واللي مهم عندكم دابا هو الانشاء، هو دابا تسجل، ونتمنى نتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى. الى اللقاء. مع شكون اللي صيفط ليا باغي يدخل اللايف؟ اجوتي الوغ فوالا صافي. مرحبا عبد الله، مرحبا اجداد. الوغ نتلاقاو نهار الحد ان شاء الله مع درس بلوتو امتحان جهوي اخر. غدا سمحوا لي ما غنكونش صافي. نتلاقاو ونشوفوا امتحان اخر. وهاد المره انا ما كرهش اللي عنده بحال دابا شي بي دي اف ولا صيفطوا لي، حيت دابا ديك التصويره اللي كانت صيفطات ليا البنت ما لقيتها صعيبه، لان شوفوا كان كيخرج ليا، شتي كيخرج لي لا لونغ مع التصويره خرج لي هكا كاع كل ما غتشوف فيه حتى حاجه.
داكوغ. الوغ نتمنى مره اخرى ان شاء الله نتلاقاو بشي امتحان اخر. هذا امتحان ديال 2020 صراحه ساهل ما صعيبش نهائيا، غير هو فيه بزاف ديال ركزوا بزاف على لا كونجيغازون. وانتم راكم عارفين الموحدات راه يا اما راه بارفا تيكون امتحان موحد سهل، بارفا تيكون امتحان موحد صعيب. ما خص شي من هاك ولا هاك، نتوما خصكم تجربوا كلشي باش نهار الامتحان كتعرفوا هادي امتى غديرها، هادي صعيبه تعرف كيفاش تتعامل معها، هادي سهله كيفاش تتعامل معها. يلا مرحبا بكم حصه اخرى ان شاء الله. لحد ما اجي ان شاء الله مع 10:30 صافي. يلا نتلاقاو والله يصبحكم على خير.